انت اول مرة تجين وكبنيه لاول مره. نعم، اي. بكر خالد دعمك؟ اي صحيح، بكر خالد دعمني من ناحية انه هو، شوف، هو شخص كلش طيب. يعني انا اول ما شفته استحيت انه اسلم عليه، حتى الممثلة اوجه لها تحية، هند نزار. تحياتنا لهند. استحيت انه اسلم عليهم صراحة. فلحد ما صار مشهد الوقعة، بكر خالد مؤمن بالمواهب وهو موهبة أصلا يعني. أكيد. وشخص هم ما يهتم للمظهر والأمور الظاهرية، لا، يشوف الموهبة الحقيقية. شلون شفتيه بالحقيقه؟ إنسان كلش طيب. يعني أني كنت خايفة أسلم عليه، بس من شاف المشهد مال الوقعة قال لي: هاي شسويتي؟ قلت له: شنو سويت؟ هاي كنت خايفة اسوي، ما مسوي شيء. فقال لي.